ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله جل وعلا أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأسأله جل وعلا أن يصلح منا الظاهر والباطن، وأن يجعل باطننا خيرا من ظاهرنا، ونسأله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. الإيمان بالقضاء والقدر من أبرز صفات أهل الإيمان، لذلك يقول ربنا تبارك وتعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والقضاء والقدر من الغيب، وهو سر الله المكنون. والنبي صلى الله عليه وسلم بين أنه لا يؤمن الإنسان حتى يؤمن بقضاء الله وقدره خيره وشره، وأن ما أصابه لم يكن ليخطئه، وأن ما أخطأه لم يكن ليصيبه. وإذا تحقق الإيمان بقضاء الله وبقدره رزق العبد الهداية، ورزق الثبات، ورزق الطمأنينة، ووفق لهداية الله تبارك وتعالى. نذكر عدد من القواعد والمعالم التي إذا طبقها الإنسان وعلمها وأيقنها كانت سبباً في ثباته وفي قوة إيمانه وفي يقينه وفي حسن ظنه بالله تبارك وتعالى. أولاها أن يعلم أن الله تبارك وتعالى لا تخفى عليه خافية، وأنه يعلم السر وأخفى، وأنه يعلم الغيب والشهادة، وأنه يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. فكل ما يقع في الكون يقع بعلم الله تبارك وتعالى، لا تخفى عنه خافية. يقول جل وعلا: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إذا تحقق هذا فإن الإنسان يرزق الثبات ويرزق الهداية ويرزق الطمأنينة، لأنه يعلم أن الله يعلم بما يصاب به، سواء كان فرداً أو كانت أمة. أيضاً يعلم أن ما يقع في الكون يقع بإرادة الله وبمشيئته، وأنه لا يمكن أن يقع في الكون ما لا يريده الله وما لا يشاء. فإذا علم بذلك فإنه يعلم أنه يأوي إلى ركن شديد، وهو الله، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. فهو تبارك وتعالى لا يقع في هذا الكون إلا ما يريده وما يشاء. إذا وقعت المصيبة، وقعت البلاء، أيقن العبد أنه بإذن الله وبمشيئة الله وبإرادة الله تبارك وتعالى، وسيثيب أهل الإيمان ويعاقب أهل الكفر والنفاق والعياذ بالله. يعلم أن ما يقع في الكون هو لحكمة قد نعلمها وقد لا نعلمها، لكن الله تبارك وتعالى كل ما يجريه لحكمة عظيمة وجليلة. فعندما يؤمن الإنسان بهذا فإنه يطمئن لما يحل به من المصائب ومن البلايا، ويعلم أن الله تبارك وتعالى لم يخلق هذا الكون عبثاً. ربنا ما خلقت هذا باطلاً. فالله جل وعلا خلق الكون لحكم عظيمة وجليلة لا ينبغي أن نغفل عنها، وأن نوقن أنه وإن لم نعلم نحن الحكمة من هذا الأمر
إلا أن على يقين أن الحكيم الخبير سبحانه وتعالى لم يجري هذه إلا لحكمة يحصل بها الأجر ويحصل بها الخير في الدنيا والآخرة بإذنه تبارك وتعالى. أيضا يعلم أن الشر المحض ليس إلى الله. النبي صلى الله عليه وسلم في دعاء يقول: والشر ليس إليك، والشر ليس إليك، أي ليس إلى الله تبارك وتعالى. فقد يرى الإنسان الشر ويرى الذي يكرهه، لكن ينبغي أن يكون على يقين أن ذلك ليس شرا محضا. الله جل وعلا يقول: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. فالشر الذي هو في نظرك شر بعضه أو كله فيه الخير الكثير الذي لا توقنه، لأنه يجريه الله تبارك وتعالى للابتلاء، للاختبار، لرفعة الدرجات، لتكفير السيئات، لتمييز أهل الإيمان عن أهل الكفر والنفاق، إلى غير ذلك من الفوائد ومن الحكم العظيمة. أيضا أن نكون على يقين أن الله حكم عدل سبحانه، لا يظلم أحدا ولا يرضى بالظلم. فالله جل وعلا كما تعلمون في الحديث القدسي حرم الظلم على نفسه وجعله محرما، وقال تبارك وتعالى: ولا يظلم ربك أحدا. ما يظلم الله مثقال ذرة ولا أقل ولا أكثر. فالمؤمن يكون على يقين بهذا أنه لن يظلم. أيضا يعلم أن الله تبارك وتعالى رحيم، وأنه أرحم بنا من آبائنا ومن أمهاتنا ومن أنفسنا، ومن رحمته أنه يعني يجري علينا الخير ويجري علينا الشر لحكم يعلمها الله تبارك وتعالى. وهذا من تمام رحمته، لأنه يعلم جل وعلا ما يصلحنا وما يفسدنا، فيجنبك أحيانا للخير الذي فيه فسادك، ويجري عليك الشر الذي فيه صلاحك. فهذا ينبغي أن ندركه وأن نؤمن به وأن نتيقنه. أيضا ينبغي أن نعلم أن الله لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. فلا يجوز لنا أن نقول لماذا أجر الله كذا، ولماذا فعل الله كذا، ولماذا حصل كذا، لماذا رزق فلان ولم أرزق، لماذا أصاب ولا يصاب فلان. كل شيء بقضاء وقدر، وكل شيء كما أسلفنا لحكمة عظيمة، فتؤمن بما دبره الله تبارك وتعالى. أيضا أن تعلم أن الحال لا يدوم، وأن الأحوال تتقلب، وأن الله جل وعلا يقول: كل يوم هو في شأن سبحانه وتعالى. فيعلم الإنسان أن بعد الشر خير، أن بعد العسر يسر، وأن الفرج مع الكرب، وأن العاقبة لأهل الإيمان ولأهل التقوى ولأهل الصبر ولأهل الثبات ولأهل الابتلاء. فأشد الناس بلاء الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل. إذا حصل ذلك حصل لك الإيمان، حصلت لك الطمأنينة، حصل لك الخير عند الله تبارك وتعالى. أيضا أن تعلم أن الصبر هو سبب نجاتك وفلاحك وفوزك، وهو من العبادات العظيمة التي يؤجر عليها الإنسان في الدنيا والآخرة. الله يقول: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ويقول جل وعلا ويقول الله تبارك وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. فأسأل الله جل وعلا أن يجعلني وإياكم من المهتدون. ثم في الآخرة: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. فأسأل الله أن يجعلني وإياكم ممن يؤمن
بقضائه وبقدره، وممن يحقق هذا الإيمان تحقيقا كاملا، ومن يصبر عند البلاء ويشكر عند النعماء. وأسأله جل وعلا أن يقول لي ولكم في نهاية هذا المجلس: انصرفوا مغفور لكم. غفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.